يعني الحكومة ما وراها امل، ما تسوي شيء للفقير. احنا نتامل نتامل بالكاظمي بلجن وراه خير، بلجن يفيد هاي العالم الشباب. اي هاي الناس التعبانة، بلجن ناس تعبت، وضع تعبان، المتظاهرين هم تعبوا، هم اللو يعني هو الشعب شو يريد من عندهم؟ يعني هاي الخبزة يريدها الفقير، هو الفقير شو رايد من الحكومة؟ يعني مو شيء صعب طالبين من الحكومة احنا. اي واجبهم هم، لعد هو قاعد بالسلطة وبالسكملي، غير يعين الفقير، غير يطل ما عنده. يعني سنة 42 يدفع عربانه، يعني هم لا هو لا ابنه كله بالخارج وبالدول يدفع عربانه. اي يعني هو قاضيها كلها سفرات وراحة، واحنا بهالشمس هاي تقتل، اذا تشوف انت الشمس، وندفع عربانه على هال 5000 من الصبح للظهر. لا تطلع، لا ما تطلع، رحمه لوالدك. وانا وراي اربع اخوات عندي مولده وعيشه، وتعرف انت الظروف، وعندي مريضه بالكلى، واحد بالبيت عندي مريض بالكلى، عجز عنده بالكلى وما عنده اجيب له. الله والديك، مشكور حبيبي.